الحزن في القلب يذهب فرحة العيد. في كل بيت غصة وشهيد. هذه البلاد أصبحت مكلومة، والناس يشغلها القتل والتهديد. قالوا بأية حال عدت يا عيد، والحزن يعلو والقريب بعيد. لوحي على الشهداء يا قلوبنا، وتكلني بالهم والتنهيد. الظالمون يفاخرون بقتلنا، لكن وحق الله إن زوالهم أمر أكيد. سنعيد للبلد الجريح هناءه وصفاءه، ونعيد للأطفال فرحة العيد.